السلام عليكم. الله يرضي عليكم لي بويسونس. بغيت نهضر لكم على لي زيغور اللي كديروا وما تعاودوش ديروهم. شنو هما؟ مثلا هنايا اول حاجه كديروها نتوما شنو هي؟ كتقولوا بحال هنا عندي هنا بليس وهنا عندي موا فوا بليس كيعطيني موا، وكتخليو لي هذاك الموا. وهذا خطا، لان علاش؟ حيت عندي لي بويسونس. هاد لي زيكسبوزون هادو خصهم يتحيدوا. عاد نبدا نهضر موا الا عندي هكا 3 sur 2 فوا موان 3 sur 2، هنا كنقولوا موان فوا بليس كيعطينا موان. اما عندي هنا لي زيكسبوزون هما اللي عندهم لا بريوريتي، هما اللي كيسبقوا. اذا شنو هو الحل عندي هنا باش نطبق لا بويسونس؟ لي بروبريتي خاص يكون عندي لا ميم باز، وهنا ما عنديش لا ميم باز. واحد عنده موان وواحد عنده بليس، اذا ماشي لا ميم باز. اذا شنو عندي جوج ديال الحلول. شنو هما؟ هاد لو موان هذا خاصني نتخلص منه. الا كان غيمشي كاع نحيدو، الا كان غادي يبقى كنخرجو. هادشي اللي غنقول لكم دابا خصني نشرح لكم شنو هو. عندي هنا مثلا موان 4 ياك. هاد الموا هذا باش نحيدو انا مرتبط بهاد ليكسبوزون. واش هاد ليكسبوزون فيه 0 2 ان نومبر بير زوجي 0 2 4 6، ديما كيكون موان فوا موان بليس 4 6 8 كيمشي له ما كيبقاش. دابا هادي نقدر ندير ليها هكا بلا ما ندير مازال الموا. ولكن الا عندي موان 4 باغ اكزومبل واحد لو نومبر في ليكسبوزون امبير، يعني ماشي 3 1 5 7، هنا لو موان غادي يبقى. اذا نقدر نخرج ونخليه وندير 4 بوحدها على بويسونس 3 وموان راه كاين. هادو هما اللي غادي نطبق هنايا. اذا انا باش علاش؟ حيت الا حيدت هاد الموان غادي تولي عندي لا ميم باز. الا حيدنا هاد الموان هاد الموان ليكسبوزون ديالو شنو هو؟ بير. دونك 3 sur 2 à la puissance 4 fois 3 sur 2 à la puissance 6. مبقيتش درت داك لو موان. علاش؟ غيمشي حيت لو ليكسبوزون هنا بير 6 8 10 هادو كلهم كيمشي. دابا كتولي عندي لا ميم باز. كنديرو 3 sur 2 وكنجمعو لي زيكسبوزون. هادي هي لا بروبريتي 4 plus 6 égale 3 sur 2 à la puissance 10. وكنحبس هنا. يعني هذا الخطأ الأول اللي كديرو. الخطأ الثاني هو أنه مثلا كتكون عندكم لي بروبريتي. شنو هما؟ لي بروبريتي راه باينين. كيكون عندي لا ميم باز ولي زيكسبوزون ماشي بحال، اولا كتكون عندي لي زيكسبوزون ماشي بحال ولكن لا باز ماشي بحال. هنا الا كانت عندي لا ميم باز كنخليها، كان عندي لو ميم اكسبوزون كنخليه كاع هذاك اللي عندي بحال كنحتفظ به. وهنا كنجمعو ان مع ان. هذا راه ديجا درته لكم في الفيديو الا بلا ما نطرونديرو فيهم الوقت. ولا في لا سوستراكسيون الا كان عندي ا سور بي على بويسونس ان، هادو عندهم لو ميم اكسبوزون كنخليه كيبقى، وهادو كندير لهم لو كوسيون. الا كان عاوتاني لا ميم باز ولكن لي زيكسبوزون ماشي بحال كنحتفظوا بهذيك اللي بحال وكنديروا ان موان ام. يعني هاد الفوقاني كنقصو منو التحتاني كنبقى نلعب بهم. انا فاش قلت لكم اللعب، يعني فاش درت لكم ليكزارسيس فيه شي حاجه شويه قلتوا لي راه ولا صعيب. بحال هذا مثلا عطيتيني 8 على بويسونس 3 فوا 1 دومي على بويسونس 3 مثلا فوا مثلا 2 على بويسونس 5 sur 2 على بويسونس موان 3. الا شفتي دابا هادي كتقول انا صافي راه حصلت هادشي. ما اش كيفاش انا غندير باش نطبق هادشي؟ زيد من عندك. هادوك لي تكنيك دوك لي زاستيس هما اللي خصكم تعرفوا. مثلا هاد ويت انا كنشوف 2 2 2. هاد ويت هادي اللي غتبرزتني شنو هي ويت؟ هي 2 على بويسونس 3 حيت 2 فوا 2 فوا 2 كيعطينا ويت. اذا هاد ويت هادي هي 2 على بويسونس 3 غير ويت بوحدها. عاد هاد لا بويسونس هادي كنديرها فوا. هنا عندي واحد لا بروبريتي. شنو قلت لكم؟ ملي كيكون عندي مثلا 5 sur 6 على بويسونس 2، انا بغيت هاد 5 تولي لتحت و 6 تولي لفوق، ندير ليها 6 sur 5. ماشي غنجيو نديرها. هاد ليكسبوزون كيتبدل ليه لو سين كيولي موان 2. هادي وهادي بحال. اذا ليكسبوزون هو اللي كنبدل ليه لو سين، ماشي انا كندير ليه ناقص ولا زائد في ليكسبوزون. اذا مثلا هاد 1 دومي باش تولي عندي 2 الفوق غندير 2 sur 1 على بويسونس موان 3
فوا هادي غنطبق فيها هاد لا بروبريتي هادي. عندي لا ميم باز كندير لي زيكسبوزون 5 ولكن ماشي موان 3. علاش؟ حيت عندي موان مع هاد الموان هذا هي بلس 3 دونك كتولي عندي 5 بلس 3 اش كيولي عندي 2 على بويسونس 3 فوا 3 هي 9. هادي كنطبق فيها ديك لا بروبرتي اللي عندي بزاف ديال لي بويسونس كندير لهم لا ملتيبليكاسيون وكتعطيني فوا 2 على بويسونس موان 3 فوا باردون هنا 2 حيت لا باز هي 2 على بويسونس 8. هاهي ولات ساهله دابا. هاني تحت كلشي عندي لا ميم باز تحت في هادي اللي غنحتفظ بلا باز وغنجمع لي زيكسبوزون ايكال 2 على بويسونس دونك 2 بلس 8 هي 17 17 موان 3 هي 14 صافي. انا حسبتها وكيما عطيتيها ليا هادشي باش كنلعب. اذا ما غاديش نفوت على لي بروبريتي دونك نتمنى انكم هادشي رجعوا ليه قبل ما ديروا ليكزارسيس.